عهد علي اسلمه بيدك ونتبرى منه. يعني الحمد لله والشكر، الطرف الثاني ما موجود، بس بقت شغله التخمين والشك، وانت حقك لحد الان بنتك ما لها ذكر ولا الولد تشيط بالشط نعرف عنه شيء. اخويا انت صاحب حق، صاحب الحق مدلل، وما دام بنتك مفقوده انت ابو حق وتامر امر، واحنا جايين ندور الستر والرضا، شو تفصل احنا نلبس. حياكم الله شيخنا وهلا بكم. بس تعرف انت القضيه لحد الان ما انتهت، وانا شفت دليل على اختفاء بنتي بيد هاي الوادم، وكل ظني اظل موجوده بنفس المكان. بس يا شيخ بنتي مختفيه، خاطفها ابنكم وين موديها، قاتلها ذابحها وين موديها ما اعرف بيها مكان. واني يا شيخنا هسه اريد اعرف بنتي وين، وبذاك الوقت عود نقعد ونسولف ونحكي. اخويا كلامك صحيح والحق حقك، بس تعرف الوادم اهله وقرابته كلهم قاعدين ببيوتهم، من سمعوا بهاي السالفه قالوا لا نشوف ابو آية ونقعد وياه ونشوف شنو طلبه حتى نعرف، واحنا وياه على الحلوه والمره. افلح من صلى على محمد وال محمد. عم ابو آية احنا نعطيك الحق، وش تحكي حقك، واللي تريده يجرى لك. لا سامح الله مو تقول شفت بنتك ويا ابننا بغريفه او ماخذها عابر ذاك الصوب، بس هم كان اكو دليل بيد ابننا، واحنا هم بذلك ما نعرف شنو صاير. ابننا والعباء شلون اجتمعوا بنفس المكان، واحنا نريد نتعاون، بلكت الله نلقى واحد من عندهم حتى نعرف اذا كان ابننا مذنب. عهد علي اسلمه بيدك ونتبرى منه. انا اتشرف بكم شيخنا انتم والشيخ دحام، بس انا ما اقدر اعطيكم نتيجه الا القى لي واحد منهم، وانت عم حسام الك الراي والامان لحد ما القى واحد منهم. ايه كل شيء متوقع بهاي دنياي الا هاي السالفه، ويا من ويا عم عادل واتهم بعرضه. بس انا اللي محيرتني شغله، آية وين راحت وشنو سالفه العبايه؟ اكيد اكو سالفه كبيره ورا هذا اللي صار. الله الحلال، هل ايش صار على حال ملنشدكم رخى حبل الموده، بكثر ما بيك ومنشد ملنشدكم، وهل ايش صار وقطعت الوصل بي. بس انا لازم ارجع للديره واشوف شنو الاخبار، حتى لو اعرف اموت وبر البنيه ويطلع عم عادل بالوجه الابيض. ها خيه شنو الاخبار؟ متهمين حسام انه هو لو قاتلش لو خاطفك. اجل عزاني الواد براحة الذابح والولد النوبه ماله اذا مخيه فهميني شو اسوي؟ اي والله خي هذا صار، وابوش قال انه ما اسوي اي شيء الا تظهر بنتي وحسام، وذاك الوقت احدد مصير. مريم خيه اني لازم اظهر حتى لو ابوي يذبحني، اهم شيء ابري هاي الوادم.